خدامه جيتي retard، راكي تربي وعيانه، تقراي. المهم كل وحده وقتها ضيق وبحرت لها شطيب. ارواحي نديرو كباب ولا محمرة بطاطا، كل منطقة وكيفاش يعيطوا لها. المهم طبق واحد. نبداو بافضل الصلاة والسلام على خير الانام، ونمروا la vidéo تاعنا اللي درنا فيها شوية زبدة وشوية زيت و morceau دجاج اللي قليناه غاية باش يطلق لنا البنه، وزدت عليه حبه بصل متوسطه اللي اشيتها في l'hachoir. تاني نقليها معاه غاية. كما كل مرة نقول لكم في وصفاتي انه تقليه سر البنه اللي تجي في طيابنا. البنات عندنا تقليه وعندنا السر الثاني تاني دوك نقوله لكم، وكل خطره نقوله لكم يعني في الاطباق التاوعي. لهنا بعد ما دبال لي داك البصل تاعي وقليته غاية هو والدجاج، زدت عليه لهنايا الحمص وال tomate concentrée. لهنا اللي تبغي دير طوماطيش تاع الحبة اختيارية، انا لهنا فضلت انه ما نديرهاش. درت غير طوماطيش concentrée، درت غير نص مغرف كما راكم تشوفوا لهنا، parce que ما نبغيش انا نديرها بزاف، ما نبغيش زعما ندير كمية كبيرة. en plus de ça ما افراد العائلة يعني قلال، راني غير انا والزوج، مانيش مكثره ال quantité، ف سما درت على حسابي، فهمتوني. لهنا التوابل تاوعي عندي حرور اللي هو فلفل اسود، كركم، قرفه وملح. هادو هما التوابل تاوعي. بنات لو كان تشوفوا لهنايا واحد تحرحيره راني فيها ما تامنوش. راني ندير في ال nettoyage اللي هو التشعبينه تاع رمضان كما يقول لك والدينا. راني مع التشعبينه، راني حاطه كل شيء، وقلت غير هاد الكباب ولا محمرة تاع بطاطا غير هو اللي يسلكني، يوجد في 15 دقيقة والبنه ما نحكي لكمش البنات، لازم تجربوه. لهنا كل وحده ما عندهاش الوقت غير هو اللي يسلكها. كيما انا قلت لكم لهنايا راني دايرة، راني حاطه كاع الدار كاع راني حاطتها، وراني ندير في nettoyage تاعي، راني ندير لكم في فيديو ان شاء الله بربي هاد السمانه نحط لكم فيديو كامل على التشعبينه تاعي ان شاء الله. كما راكم تشوفوا لهنا كنت دايرة الماء تاعي يحمى à côté، هذا هو السر الثاني. نمرقوا بالماء حامي البنات باش هذاك التقليه وهذيك البنه تاع الماكلة تاعنا ما تروحش بالماء بارد، تقعد وتجيكم الماكلة ما شاء الله. لهنايا بعد ما طابلي راني مختصرت لكم في اللقطات البنات، كما قلت لكم ما كاش عندي الوقت، سما درت vite fait. بعد ما طاب لي الحمص والدجاج تاعي، قلعت الدجاج وكنت قاليه البطاطا تاعي، راني درتها في المرقه، خليت غير une petite sauce، انا ما نبغيش فيه مرقه بزاف كيما دوك تشوفوني كي نحطه. لهنا اللي دارت الكمية اكثر مني تكثر البيض، كيما انا درت غير زوج وقدتني، درت زوج بيض، درت لهم شوية قرفه حرور وملح، وراح نديرها فوق البطاطا تاعي. حتى لهنايا الكباب تاعي راه واجد، تخلوه غير بداك البيض يطيب وتحطوه. انا كاضافه زدت له الجبن المبشور اللي يزيده بنه على بنه، انا هذا اختياري، احنا نبغوا الطبق تاعنا داير هكا، اللي ما تبغيش تقدر تستغنى عليه. لهنا كي من طابلي شوفوا كي جا، اللي عجبها ما عليها الا دير لي j'aime و commentaire.